Salam alaikum. Alors, dans la vidéo, on va comment créer la substitution, la gestion de substitution. Je vais dire la substitution. كنكملوا من واحد l'article اللي زاد لي الاول. Bien sûr, les deux articles qui يكونوا compatibles, يكونوا بحال بحال. يعني ما كاينش فرق في لو بري، ما كاينش فرق في الفونكسيونمون. داكوغ، حنا ناخدو ان اكزومبل. باغ اكزومبل عندنا هنايا نشوفو اللي بحال بحال. عندي هاد جوج لي زيكرون، داكوغ، واخا هدا كري وهدا نوار ماشي مشكل. جوج بيهم اش بي، جوج بيهم 17 بوس، مي يكون لو ميم بري. الوغ هدا 1080 وهدا 1080، دونك مزيان عندهم لو ميم بري. ايكرون كيخدم في اي بي سي، ماشي مشكل. جوج بيهم اش بي. دونك نديرو اللي تسالى لي الاول نكمل من الثاني. غنشوفو شحال عندنا في لانفونتير ديال هاد لي زارتيكل. غنشوفو لي زيكرون. عندنا هنايا هذا l'écran noir عندنا 5 والجري عندنا 20. دونك غنديرو ان اكزومبل كوم كوا ان كليون بغا نديرو 8 مثلا ديال لي زيكرون. داكوغ، ان كليون بغا 8 ديال لي زيكرون من هاد اش بي نوار. دونك بيان سور انا عندي 5 ما يقدونيش باش نبيعلو 8 من هذا. هنا شنو غنديرو؟ غنديرو هاد لا جيستيون دو سبستيتيسيون. غنقولو له الا تسالى لي هاد لارتيكل كمل لي من هذا، باسكو لو ميم بري عندهم بجوج، ماشي مشكل. بيان سور الا بغا لو كليون. الوغ اش كنديرو؟ كندخلو لارتيكل الاول وكنمشيو ستوك، اونغلي ستوك. عندي هنايا سبستيتيسيون. هنا كنختارو لارتيكل الثاني اللي غنكمل به، هو هاد ليكرون غري. داكوغ، دونك هاكا ليكرون نوار نكملو بليكرون غري. اوكا و تسالى لي ليكرون نوار، حتى تسالى هذا من ستوك عاد نكملو بهذا. مي ما يكونش لانفيرس. الا كنت خدام و تسالى لي ليكرون غري ما يجيش يكمل لي بالنوار، خصني عاود ندخل للغري وندير لا ميم شوز. دونك هنايا الا تسالى لي النوار غيكمل لي هو من هاد لي زيكرون لي غري. داكوغ، هذا اول حاجه غادي نصوبو، يعني غادي نديرو بعدا لا ريلاسيون ديال داك لي زارتيكل بجوج، لا ريلاسيون اونتر لي دو زارتيكل حنا اللي هنا بيناتهم. دابا نكريو اون فاكتور دو فونت. مثلا نبيعو قلنا 8 لي زارتيكل. نكريو، نمشيو لتريتمون، دوكيمون دي فونت. ديجا شفنا كيفاش كنصوبو لي دوكيمون دو فونت. اجوتي ان نوفو اليليمون ونختارو فاكتور دو فونت. دونك نختارو اون دات، نديرو لو 1 2 2020. فوالا في لو نيميرو نديرو ان اوتر كليون اي اونتري. دابا نديرو لارتيكل ايكرون نوار، ياك هو اللي بغا هاد لو كليون. قلنا نديرو ليكرون نوار. غندير 8، يعني درت انا اكثر من اللي عندي في ستوك. انا عندي 5، ندير 8. ها هي 8. دونك اون فوا غندير اونتري غنلقى واحد لو ميساج غادي يخرج لي اللي هو قالك اسيدي ايكرون نوار عندك يلاه 5 في لو ستوك، مي كاين هنا ارتيكل دو سبستيتيسيون اللي هو ليكرون غري فيه 20. شتي هو كيقول لك عندك غير 5، ولكن راه عندك واحد لارتيكل اللي غتكمل. كما درناش لا ريلاسيون اونتر هاد لي دو زارتيكل ما يخرجليش هاد لابارتي التاليه، غيخرج لنا غير 5 في لو ستوك ويحبس، ما يعطيناش بلا راه كاين واحد لارتيكل اخر نقدر نكملو منه. دونك كنقولو له اوكي، يعطينا بعدا هاد 5. ها هي حنا خدينا 5. ندير هاد لارتيكل، نعاود ندير لا ميم ريفيرونس. شحال بقى لي 3 ياك؟ دونك 5 ب 3 هي 8 ونديرو اونتري. فوالا شتي دابا عطاني 0. قالك هذا ما بقاش بلا 0، مي كاين ارتيكل اللي يمكن لك تكمل منه وراه مازال فيه 20. غنديرو سبستيتيسيون كوم سا ياخد لي 3 من هاد 20. اي فوالا ها هو خداهم. سي بون. غنمشي لو ستوك، نلقى هذا مشى وهذا نقصت منه. نديرو موفمون دو ستوك باش يبان لنا لي موفمون. الوغ لي زيكرون ها هما. دونك هذا ليكرون نوار، بعدا نشوفو هذا كانت 20، درنا 15 مشات لنا في الفابريكاسيون، بقات 5 ياك، حيت صوبنا واحد الارتيكل ها هو بون فابريكاسيون. دونك هاد 5 حيدنا منها 5 في هاد لا فاكتور، شتيها بقى 0. غنمشيو لارتيكل الاخر، ها هو ليكرون غري. باردون فين هو؟ جو ميكسكوز، ها هو
ليكرون كري غادي نلقى كانت عندي حتى هي 20 تا هما كاع، وهنايا نقصنا 3 غيبقاو 17. دونك هاد الارتيكل الاول مشى مبقاش 5 اللي كانت هزيناها، وهاد الارتيكل الثاني اللي كملنا منه كانت 20 ولا 17. فوالا. دونك دابا مزيان حنا درنا لارتيكل، درنا لا فاكتور ديالنا ودرنا لا سبستيتيوشن. دوكا ديال لا سبستيتيوشن هكا كنصوبوها. ميرسي، à la prochaine.